شكلي بارك. ديما ولا شكون ديما؟ لا ماشي اليوم انا صار انا وانا نزيد خلي شي الناجي في عين الله يجعل لنا في الدنيا وفي الآخرة. الله الله يعطيك الفضل والفضل. Mira, dice que hay que ir para allá. وهذه Oh my god, oh my heart, my little heart can support that. Bella ciao, bella ciao. وانا ما شفت عيط لي بيدر وفوقاش في الحقيقه اللي عطيته ولكن كان عندي
بالثلاثة دق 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 الكل عارف ايش بيه عارف عشان عندك هنا شيف طالب اسمعي انا خاصني بالغلط وين ما تخليش فين هو انا شبه هذا وين ما يطلعوش تقبل الله تفضل زين ما شاء الله
Tu confunde com o churro. Kan snel naar komen. Zoals een foto doorsturen. Maar s'il vous plaît, c'est comme c'est tout de bon. خليها نص خليها. لا بغيت تشوفها. سير شوف اخي. Y vamos a ver monederos de dejarse así lo pagan con los pacientes y que te cambien. لا دابا ها انت نساها جوج دراهم انا عطيتك شحال دايره الوحده درهم ¿No te acuerdas que teníamos hambre? ماشي درجة هيدا ماشي Non? Comment ça se fait? T'as vu celui-là? قال لي انا بدي اصلا نعيط له ما بغيتش انا عندي خطر وعدي حق الله بعد راسك تخوف تخاف من مامك شاف زي سنت ماما حتى الدب. هنايا ديال سربان
أنا مش مدوش. العينة ما تبع صحيح منظر هنايا كاينو ما عرفوش صح سير في حدام سير Amine, fais la photo, Amina. Papa!